السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ غاية بخير مهنيين؟ ان شاء الله كي يوصلكم la vidéo دا كامل تكونوا بخير ومهنيين وباحسن الاحوال وباش ما تمنيتو. وعواشركم مبروكه. اليوم كيما راكم تشوفوا جبت لكم وصفه قلب اللوز ولا اروع بمقادير مضبوطة، صينية 30 على 10. شوفوا، اللي ما جربتش الوصفة هذه راطه، يعني الوصفة روعه البنات. تمتم راكي درتي قلب اللوز تاعك في صينية صغيرة بالطبع والشان على حسب افراد العائلة تاعك. يعني الوصفة هذه روعه البنات. دائما نقول لكم الوصفة هذه شابه بزاف بزاف وبمقادير مضبوطة. هنا كما راكم تشوفوا راح نبدو نديرو ال sirop هو الاول. واش نسحقو هنا؟ كاس الا ربع، كاس الا ربع نتاع السكر، نديرو كاس الا ربع. هنا كما راكم تشوفوا عاود نسحقو كذلك كاس الا ربع مازهر. انا راني حطيت المازهر تاعي في الكاس، يعني عندي كاس الاول تاع سكر كاس الا ربع، ونزيدو كاس تاع مازهر الا ربع، كاس واحد كما راكم تشوفوا، ونديرو تلت كيسان كما راكم تشوفوا الا ربع. الكاس الاول الا ربع، الثاني الا ربع، والثالث الا ربع، يعني نفس المقادير ونفس العبار اللي بدينا به نكملوه به، وكل وحده يعني العبر اللي دير به البنات وعلى حساب ال plat تاعكم. يعني الوصفة هذه راني partagيتها معكم في البداية تاع من فتحت القناه، mais انا اليوم درت المقادير يعني نقصت. تقدروا كيما نقولوا الا كان عندكم ال plat تاعكم 20 على 60 doubلوا المقادير. هذا ما كان البنات. يعني درت 3 كيسان الا ربع نتاع ما، كاس مازهر الا ربع، كاس سكر الا ربع. هذا ما كان البنات. نخلط الخليط تاعي ونحط على نار قليله. ما دائما كي تجوا طيبون من الاحسن ما تجهدوش للنار. هنا كما راكم تشوفوا نحرك السكر حتى يذوب ونخليه كي يبدا يغلي نطفي عليه. كي يبدا يغلي نحسب 8 دقائق، حساب ما نفوتش 10 دقائق البنات، ما بين 8 الى 10، يعني 10 ما تفوتوهاش. هنا كيما راكم تشوفوا كي بدا يغلي ال sirop نتاعي نحسب 8 دقائق، انا حسبت 8 دقائق وطفيت عليه. هذا ما كان البنات. يعني الوصفة تاع قلب اللوز هذه روعه، جربوها ما غاديش تندموا، surtout المبتدئات اللي بنياتهم صغارات ويبغوا يتعلموا، اللي عادة متزوجة ودايره دارها جديده، يعني كذلك تبغي دير حاجة قليله على حساب افراد العائلة، فهمتوني؟ هنا كيما راكم تشوفوا الثاني الكاس اللي درت به ال sirop ندير به السميد، يعني نفس الكاس. هنا كيما راكم تشوفوا عندي ال plat هادي، يعني راني partagيت معكم شحال من وصفه فيها العام اللي فات ولا العام اللي فات. يعني الوصفة هذه à part السنة اللي دارت ضجه، يعني كانت كاينه من قبل mais السنة يعني راها دايرة ضجه. هنا كيما راكم تشوفوا جبت ال plat تاعي دهنتها كامل صاير داير بالدهان. هنا كيما راكم تشوفوا كذلك جبت زوج كيسان معمرين تاع السميد، السميد الخشين كامل، وكاس تاع سكر. هذا ما كان البنات. يعني المكونات هادو جد سهلة وبسيطه، وعلى بالي باللي الوصفة هذه سهلة بزاف بزاف. واي اخت راني دارت لكم، شوفوا البنات راني دارت لكم وصفات شابه شابه نتاع قلب اللوز وكاع ناجحين البنات. هنا هو السكر كاس، يعني نفس العبر. انتوما شوفوا البنات اللي زعما تبغي تسيي الحاجة وتخاف من العبر، حطوا السميد في ال plat، السميد تاعكم في ال plat وعينكم هي ميزانكم، عاد ولو عبروه. هنايا جبت الوعاء تاعي، نضيف زوج كيسان تاع سكر سميد عفوا خشين، وكذلك كاس تاع سكر. هذا ما كان. نديرو ديك الفتيته تاع الملح. هذا ما كان البنات، يعني ما فيها لا تعقيدات لا خلوطه لا والو. هذه هي. هنا الكاس هذا كما راكم تشوفوا تاع السكر، انا دوك واش راح ندير؟ راح نجيب كاس وربع، نزيد الربع نتاع السكر، يعني السكر كامل درت كاس وربع، زوج كيسان سميد، كاس وربع نتاع السكر، فتيته ملح. نخلط المواد الناشفه، خلطوها مليح مليح البنات، السكر مع السميد نخلطوه مليح مليح. نعاود نجيب كاس الا ربع، يعني خليط ما بين ماء وما زهر، كاس كذلك الا ربع، يعني نفس العبار. دائما نقول لكم نفس العبار اللي تعبروا به، ديروا كاس ولا فنجان ولا كاس كبير ولا كاس صغير، العبار اللي ديروا به كملوا به. مهم ما ديروش عبار هاك وعبار هاك، لا، نفس العبار. هنا كيما راكم تشوفوا يعني خليط ما بين مازهر وما. هذا ما كان البنات. يعني الوصفة هذه سهلة وكما نقولوا ما فيهاش اضافات. وناجحه. فهمتوني خواتاتي؟ يعني الوصفة هذه ديرها اي اخت مبتدئه، اي وحده ديرها، لا بغات كبيرة ولا صغيره، تخرج لها. هنا تضيفوا الماء، يعني ما تخافوا ما والو، ضيفوه كامل مرة واحدة وقعدوا تخلطوا، ما تخافوش السميد ما يتعجن لكم ما والو، ما تخافوا ما والو. قعدوا حوالي 1 دقيقة ولا زوج وانتم تخلطوا فيه كيما راكم تشوفوا، يعني راكم تشوفوا بعينيكم. هذا ما كان البنات، يعني الطريقة جد سهلة وبسيطه، ما فيش داك التعقيدات. كاين السميد اللي تحكوه بزاف بزاف تاع قلب اللوز. وهنا كيما راكم تشوفوا هيا وينه، كيما شفتوا تحصلت على les boulettes هذوك، ما تفتتش، راكم تشوفوا بعينيكم البنات. هيا وينه تخلطوا، قلت لكم دقيقة زوج، هذا ما كان، ما غادي السميد يتعجن لكم، ما تخافوا ما والو. هنا كيما راكم تشوفوا هذيك السمن، انا ما نسحقش بزاف، نسحق حوالي مغرف السمن ضروري البنات. انايا نفضل الحوايج تاعي نديرهم كيما بقلاوه، كيما المقروط، قلب اللوز، يعني بزاف حوايج نفضل نديرهم بالسمن، وكل واحد واش يبغي. يعني صراحة انا عندي السمن نستعمله بزاف، وصراحة يعني اللي يزيد النص في الماكله، فهمتوني؟ هذه هي. وكما قالوا ناس زمان اليدين غير كيف كيف، بصح كل وحده والبنه تاع الماكلة تاعها، فهمتوني؟ دوك تصيبوا خواتات ولا هكا افراد العائلة يديروا لك نفس المقادير ونفس الشيء، بصح كل وحده والبنه تاع يديها خواتاتي. هنا كيما راكم تشوفوا بداك خلطته دوك دقيقة ولا زوج، هذا ما كان. جبت ال plat، ال plat شتوني دهنتها بالزبده ال plat، ها ولا. يعني شوفوا طريقه قلت لكم سهلة مهله، يعني دائما نقولها لكم ديروها وعينيكم مغمضين. يعني même ال plat صغير، يقول لك صغير ويغير، ومحاينه كبار. هذا ما كان. هنا كيما راكم تشوفوا دوك نرفد مغرفه نتاع السمن وندوبها، ونجيب كذلك هنا يعني مغرفه تاع اكل، هذا ما كان، ندوبوها. هنا كيما راكم تشوفوا تجيبوا موس وتطراسو، تبغوا ديروا 6 تاع المرصوات ولا 5 ولا 4، يعني انا درتهم يعني كيما راكم تعرفوا ملاح يقهموا، يعني الحقيقة صراحة درتهم 6، هذاك هو. نتوما الا بغيتوهم شوية عراض على هكا ديروا 5 تاع المرصوات، يعني ما بين 5 ولا 6 على حسب ما تبغوا نتوما، ما كوش متقيدين. انا درت 6 على حسب ماني باغية انا، نتوما بغيتو ديروا 4 ولا ديروا 5 عادي البنات، فهمتوني؟ يعني تحت 6 مرصوات ما تقدوش تزيدوا ديروا 7 ولا ما يجوكمش. يعني انا كما راكم تشوفوا 6 هذوك هما. هنا كي دوبت الدهان كما جبت pinceau وطليت كامل ديك المغرف تاع الزبدة تاعي، يعني المغرفه هذه كاملة البنات تطلوها وتبيكو. نتوما الا عندكم بغيتو ديروا الحشو ديروا، ما بغيتوش ديروا الحشو عادي. هو قلب اللوز، يقول لك قلب اللوز يجي محشي باللوز، mais حنا راكم تعرفوا كل واحد وكيفاش. نتوما عندكم كاوكاو ولا لوز بيكو كيما هاك، ما عندكمش عادي، ماشي obligé تبيكو. هنا بعد ما حطيته طاب البنات، انا درته تحت الصينية هذه، راكم تشوفوا بعينيكم، خاطرش يسيل شوية عندي ال plat هذا يسيل، على بها حطيته تحت، درت له plat وخليته يطيب. هنا كيما راكم تشوفوا ها هو وينه نديرو ال sirop تاعنا. ال sirop تاعنا البنات كامل الكمية هذيك اللي درتها جاتني، يعني ما تخافوا ما والو، فهمتوني؟ تقولوا ال sirop بزاف ولا لا، ها جاني سوا سوا. يعني الشربات 3 كيسان الا ربع نتاع ما، هذاك هو البنات، يعني ما تخافوا ما والو، ديروا وعادي كاع كيما نقولوا الشربات ما تضيع ما والو. هذا ما كان خواتاتي. هنا دوك نشربها وتخلوها على الاقل 24 ساعه، ما كاش تقسموها، يعني هذه اللي تبات البنات. هنا كما قلت لكم البنات كملوا ال sirop تاعكم كامل، يعني راكم تكبوه هي تشرب، راكم تكبوه هي تشرب حتى يشرب كامل داك ال sirop. تعاودوا ال plat تاعكم تاع قلب اللوز تخلوها في ال plat. انا هنايا ال sirop تاعي درتو كامل البنات، يعني للامانة même تحطوه في ال plat الا قطر لكم في ال plat عادي. نتوما كي تشربوا الشامية تاعكم الكوشة تكون عادة حاميه، دخلوا تمتم سقوا الشامية تاعكم وتمتم دخلوها للكوشه، الكوشة تكون عادة حاميه. هذا هو السر النجاح تاع قلب اللوز تاعكم خواتاتي. هنا كيما راكم تشوفوها هي وينه، يعني صراحة جات روعه. هي شوية كي تجو تقلعوها شوية تغبن، فهمتوني؟ مع انا عندي ال plat المغرف هادي، عندي هادي شوية صغيرة واللي شوية كبيرة ما جاتنيش مع ال plat اللي نضل نرفد فيها ال morceau تاع قلب اللوز، mais معليش عادي البنات، ما فسدتليش ولا حاجه. يعني حقيقة يعني جات روعه البنات، والله صدقوني. الدقيقة هذه اللي راني ندير لكم في ال audio. تمتم نقطعها هي هذيك العفسة هذيك، ما جاتني شوية كبيرة على بها وليت درت غير بهذيك و ça y est. mais عادي البنات، والله صدقوني جات روعه، شحال ما نشكرها لكم قليله. يعني قال لك حوحو يشكر روحو، لا والله شوفوا صدقوني البنات، دائما الوصفات تاعي اللي نجيبكم غير الوصفات الرائعة البنات. هذه هي البنات، وتمنيتكم كامل تجربوها ونقول لكم شهيتكم في الجنة. يعني جات روعه البنات، انا خليتها 24 ساعة هذا باش قسمتها، ما تقسموهاش تمتم لا، حتى الغد من داك كي تفوت 24 ساعة هذا باش تقسموا اي قلب اللوز تاعكم. فهمتوني البنات؟ كاين اللي تقلق عليها ولا لا، ما تقلقوا ما والو، ديروها نهار قبل والغد من داك جبدوا القلب اللوز تاعكم وكلوها وتاكلوها بالصحة والهنا وتصوموا بالصحة والهنا. وشهيتكم اخواتاتي، وان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه، ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش الاشتراك وال partage فضلا ليس امرا. دوك في التالي دوك ندوق لكم، حتى في التالي ندوق لكم، يعني صراحة ما نكذبش عليكم خواتاتي جات علامة كاع. هي نقول لكم بقاو على خير في فيديو اخر ان شاء الله.